السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي، مرحبا بكم معايا فيديو جديدة على قناتكم وصفات أميرة. نتمنى أنكم تكونوا دائما بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديوهات ديالي. مرحبا بالناس اللي انضموا للقناة ديالي جداد، ومرحبا للناس اللي دائما متبعيني وكيشوفوا الفيديوهات ديالي اللي كنحط. والوصفة ديال اليوم غادي تكون مسمنات حلوين في الفرن بطريقة سهلة جدا، مكونات بسيطة، وأيضا ما كتاخذش منكم بزاف ديال الوقت ولا حتى شي مجهود. بلا ما نطول عليكم اكثر، غادي نقول لكم باش تشوفوا المقادير وطريقة التحضير. تبع معايا الفيديو حتى الاخير وفرجة ممتعة. بالنسبة للمقادير غادي نحتاج كأس من الماء الدافئ. هاد الكاس كيهز 200 مليلتر. غنحتاج ايضا 80 غرام من السكر. غنحتاج ايضا كأس من الحليب الدافئ. عندي سكر فانيلا، وايضا خميرة العجين 7 غرام. عندي خميرة حبيبات، تقدروا تعوضوها بالخميرة العادية. غنحتاج ايضا الدقيق حسب الخليط، وقبصة ديال الملح. في اناء غادي ندير الحليب، غادي نضيف عليه الماء، غنزيد عليهم السكر والفانيلا وخميرة العجين. غادي نخلط الكل ونخلي الخميرة حتى تذوب فيها الزوائل. بعد ما ذابت الخميرة غادي نضيف قبصة ديال الملحة. غادي نبدا نضيف في الدقيق تدريجيا حتى نتحصل على القوام اللي بغيت. من بعد ما كتجمع العجين غادي نكمل الجميع ديالها بالايد. خاص العجين يبقى رطب، ما تقصحوش كيبقى بحال عجينه المسمن. كيكون هذا هو القوام ديالها، كتبقى عجينه اللي هي لينه متجانسه ورطبه، ما كتكونش قاصحه. ما تحتاجوش انكم تدلكوها، فقط تجمعوها بالدقيق. غادي نغطيها ونخليها حتى تخمر على خاطرها، تقريبا خليتها 20 دقيقه. هنايا من بعد ما خمرات كما كتشوفوا معايا، غادي ندهن ايديا بالزيت وغنحاول نخرج منها الهواء اللي فيها. غنعاود ندهن ايديا بالزيت وغنشكلها كويرات صغيره. غادي نشكلوها كويرات صغيره حيت غادي نديرو وحده وسط من وحده. هنايا بعد ما شكلتهم كاملين غادي ندهنهم بالزيت باش ما يديروش لكم ديك القشره الفوقانيه قاصحه، كيف ما كنديروا تماما المسمن عادي. غادي نغطيهم بالبلاستيك ونخليهم تقريبا مده ديال 5 دقائق غير باش يرتاحوا وتساعدوني انني نقرصهم، باش ما يبقاوش تقرصوا العجينه وتجمع لكم. هنايا من بعد ما ارتاحوا ليا الكويرات كما كتشوفوا معايا، غادي نحتاج باش نقرصهم للزيت. غنحتاج ايضا زبده مذابه اللي غادي ندير في الوسط. غادي ندير شويه ديال الزيت فوق سطح العمل، وغادي نبدا ناخذ كل كره من العجين وغنقرصها مزيان حتى كتولي رقيقه. من بعد ما كنتحصل على سمك رقيق كما كتشوفوا معايا، غنبدا نرشها بالزبده المذابه وغنطويها بالطريقه ديال المسمن، والطريقه واضحه في الفيديو.
غناخد الكرية الثانية من العجين وغنقرصها حتى هي بنفس الطريقة رقيقة. غادي نرشها بالزبدة مذوبة وغادي نوضع المربع الاول اللي صوبنا وسط منها وغنطويها عليها بالطريقة ديال المسمن ايضا. غادي نبقى مستمرة بهذه الطريقة حتى نكمل كل الكريات اللي عندي. من الاحسن انكم تغطيو المسمنات اللي كتصاوبوا ببلاستيك غذائي باش ما يديروش لكم ديك القشرة الفوقانية. من بعد ما كملتهم كاملين دابا غنبدا نقرصهم. غناخد اول مسمنه غادي نقرصها بمساعده الزيت كما كتشوفوا معايا، غير شويه ما ديروهاش رقيقه كيف ما كنديروا المسمن ديال المقله، غير تقرصوها شويه وصافي. غادي نوضعها في صينيه الفرن اللي فرشت فيها ورق الطهي. حاولوا انكم تقادوها. غادي نعاود نقرص معكم واحده اخرى. من بعد ما كملتهم كاملين كما كتشوفوا معايا هنا غادي نشرط لهم الوجه ديالهم بالسكين، ما تقطعوهمش يعني ما تهبطوش حتى لتحت، فقط الطبقه الفوقانيه. هنايا باش غندهن الوجه ديالهم عندي بيضه، غادي نضيف عليها ملعقه من اليوغورت الطبيعي، هذا استثنائي تقدروا تستغنيو عليه. تقدروا انكم تدهنوا ليها الوجه ديالها فقط بالبيض او بصفار البيض اللي كتفضلوا. ندهن بها الوجه ديال المسمنات. هنا نكونوا سخنا الفرن على 200 درجه من الفوق ومن الاسفل. من بعد ما نكملوهم غندخلوهم للفرن اللي قلت لكم من قبل انه مسخن على 200 درجه حتى كيتحمروا لكم. دائما راقبوهم، الا تحمروا من الاسفل والفوق مازال طفيو الاسفل وخليو الفوق. كان هذا هو الشكل ديالهم بعد ما خرجتهم من الفرن. كيجيو رطبين بزاف مفشفشين، كتجي الطبقه الفوقانيه مقرمشه ومن الداخل كيجيو مورقين. صراحه لذاذ بزاف. نتمنى انكم تجربوهم وتردوا عليا في التعليق كيفاش جاوكم. كما كتشوفوا معايا هنايا انا سبق ليا قطعت وحده، صراحه جات رائعه جدا. كيف كتشوفوا معايا مرقه من الداخل، رطبه مفشفشه ولذيذه. بالنسبه للتزيين غادي ندير شويه ديال المربى المشماش وشويه ديال اللوز مهرمش اللي حمرته. تقدروا تخليوهم الا بغيتوا غير هكا بدون تزيين. غندهن الوجه ديالهم بالمربى. ونرشو بلوز مهرمش. كان هذا هو الشكل النهائي للوصفه ديال اليوم. وصلنا لاخر الفيديو، نتمنى انه نال اعجابكم وايضا الوصفه تكون عجبتكم واستفدتم من الفيديو ديال اليوم. ما تبخلوش عليا كما العاده بلي لايك، تبارطاجيو لا فيديو باش تعم الفائده، وهذا كيشجعني ايضا باش نقدم لكم دائما جديد. اللي مازال ما اشتركش في القناه ما تنساش انك تضغط على زر الاشتراك الاحمر اللي كاين اسفل الفيديو، ايضا تفعيل الجرس اللي كيكون حداه.
كانت معكم أميرة، ملتقانا فيديو قادم إن شاء الله. خليتكم في أمان الله. السلام عليكم.